Hinekî li wir ket, ew kerek bercê me. Bi hawana topbaran dikin. Nêzî niha heya niha pênc hawan avêtine. أنا اسمي ماهر من جنديرس، من المكون العربي، انتسبت لوحدات حماية الشعب دفاعا عن أرض عفرين. بيقولوا إنه الأكراد إنه في عندهم تفرقة بين العرب والأكراد، هذا الحكي مو مزبوط. كلياتنا هون أخوة وإيد وحدة، عرب، تركمان، مسيح، شركس، مسلمين، كلياتنا أخوة ولا في تفرقة بين عربي وكردي. هذا أردوغان هو عم صنع الإرهاب، ببعثوا علينا، بتفشوا علينا على سوريا شان يدمر الشعب ويطول يعني الحرب في سوريا لمصلحته. لرد الاحتلال التركي في منطقة عزاز والقرى المشاورة لها، والدفاع عن كافة الأراضي السورية في منطقة عفرين، والشباب أن يدافعوا عن أراضيهم وأن يقاتلوا معنا صفا واحدا لرد أي عدوان عن المنطقة. هون مقابلنا عزاز. يعني منين عم بيجي الارهاب؟ من تركيا. تركيا عم بتفشهم اردوغان علينا، بضل بيضربونا بالمدافع، بالهاونات، بالراجمات. هدول ما بيخافوا الله. نحن هون ان شاء الله على خطوط الجبهات راح نضل صامدين، ايد وحده، نحن عرب وكراد واقفين ضد وجه الارهاب، حتى في سوريا، في كل محافظه في سوريا نحن جاهزين، وين ما بيطلبونا نحن جاهزين.